السلام عليكم شباب، هاي 30 فحل و10 طوائر، العدد 40، العدد 40، 10 طواير و30 فحل. راح انشرن واحط رقم تليفونه والشراي بخير وتدلل. طيور يابسة وخشنه وكلها ورداتها كبار، الله شاهد، وبالعافيه اللي ياخذها. هذا طير طير قدامكم. هذني 30 فحل و10 طواير. راح انشرن واحط رقم تليفونه والشراي بخير وتدلل. الخشنة يابسة الله شاهد. راح انشرن واحط رقم تليفونه والشراي بخير وتدلل. النواشين هذا الشاملي، ذاك ابو شتوف حمر، هذا البولندي. 30 فحل و10 طواير.